السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف ضليتو؟ كيف دوزتو نهاركم؟ نتمنى لكم الصحه والعافيه ان شاء الله يا ربي. اليوم شهوة الضرب غدير معكم واحد التشكيل ديال الحلوى كيجي ساهل وكيجي لذيذ وكيجي هشيش. غادي ندخلوا للمقادير. مقادير سهله وبسيطه. عندنا هنايا 3 البيضات كيف كتشوفوا، حجم كبير. عندنا نص كاس ديال الزيت، وعندنا خماره وحده فاني، وعندنا وحده ونص ساشيه حمراء ديال الخميره. يديروا وحده ونص ولا ديروا غير وحده، نتوما عينيكم ميزانكم. انا كندير وحده ونص. عندي الشوكولا ديال الشعريه للتزيين. عندي سنيده، كاس السنيده اللي غادي نهز من هاد الباكيه، غادي نهز كاس السنيده. عندي الزبده، هذه زبده الحلويات. وعندي واحد دانون فلون شوكولا. غادي تجيب هذا المذاق ديال الفلون ديال الشوكولا. هاد دانون ديال المذاق ديال الفلون حتى هو غادي نخدم به. وعندي الدقيق حسب الخليط وحسب غادي ندخلو الدقيق الكميه اللي غادي نحتاجو. وعندي الطوابع ديالي، الطوابع اللي اي طبع عندكم نتوما باش غادي نطبع. غادي ندير انا هذا الطابع هذا، غادي ندير هذا. وان شاء الله غتشوفوا التزيين كي داير هذا الصابلي. هذه بحال عجينه الصابلي كتجي، كتقدري تعجني بيه تعجنيها، وديك الساعه تفني فيها الشكل اللي بغيتي نتيا والتزيين اللي بغيتي نتيا. المهم الاساس هو هاد العجينه. انا مهم غادي نخرج منها وحده غنديرها بالشوكولا، وحده غنفندها في السكر كلاصي حسب. المهم نعجنها بعدا ونخليها ترتاح، ومن بعد نخمم اشنو غادي ندير ليها الزين اللي غادي ندير ليها. غادي ندير وحده غادي نعجنها عجينه وحده غادي نديرها بالشوكولات بهاد الدانون. هاد الدانون والشوكولات هذا شعريه، وغادي نفندها في سكر كلاصي، غنفندها في الكوك. وحده اخرى غادي نشوف شنو غادي ندير ليها. وبقاو معايا، ما تمشيو فين، ما تزابيوش علينا، بقاو معنا. غادي نشدو باش ما نطولوش. غادي نشدو البيض وغادي نهرسوه. درنا هنا 3 ديال البيضات. غادي نجيبو كاس وغادي نعبرو به سكر كلاصي. كاس باش كنعبرو، كاس عامر. غادي نجيبو الزبده، هاد الباكيه ديال الزبده تقريبا فيها 4 ديال الزبده. غادي نقسموها على النص. ما تحليناش، تكون درجه ديال تكون محطوطه في المطبخ باش ما تعذبكمش. غادي نديرو النص منها. هانتوما شوفوا راه غنديرو النص اللي غادي نديرو ديال هاد الباكيه. غنديرو النص والنص الاخر غادي نجمعوه. غادي نضيفو واحد الشاشيه فاني. كلشي غنضيفوه مره مع عدد الدقيق والخمارات غنخليهم حتى الاخر. غادي نضيفو الكاس ديال الزيت ما عمرش، كاس ما عمرش. هانتوما كيف كتشوفوا كاس ما عمرش. غادي نخلطوا هذا الشيء مزيان. الزبده هي وسنيده والبيض مزيان. غادي نطربوا هذا الشيء الخليط ديالنا. الزبده مزيان غادي ندلكوها مزيان. غنكحلوا شويه باش تشوفوا مزيان. المهم غادي نبقاو ندلكوا هاد الزبده حتى تدخل لينا مع البيض. المهم هاد العجينه الا عجناها غادي نقسموها على جوج. ملي غنقسموها على جوج، واحده غادي ندخلو فيها وحده غندخلو فيها الشكلاط نكملوها بالشكلاط، وحده غادي نديرو فيها فقط سكر كلاصي.
وانتم افكار كثيره، تدخلوا كاوكاو، تدخلوا اي حاجه بغيتو نتوما. المهم غادي نخدمو مزيان. هاد السنيده راه شويه تتبغي الخدمه بحال هكا. هاد الزبده راه كتبغي الخدمه، شوفها كيف بحال هكا كنخدموا. هاد الزبده هي من الاحسن تكون رطبه الزبده باش ما تمحنكمش، ما تكونش في الثلاجه. دقيق غادي ندخلو على حساب الكميه اللي عندنا ديال هاد الخليط. ما غاديش نقول لكم انا حاطه دابا 2 زليفون تاع ديك الفرص وغادي نشوف عينيا ميزاني دخلوا ليا كلهم هاد الكميه هادي غير تتجمع ليا العجينه. تو ان عجينه الصابلي ما كتزدلكش، فقط غادي نجمعوها ونخلوها. اساس هو تلكي الزبده مع البيض مع سميتو. صافي غادي نزيد دروكا. دابا غادي نبقى نزيد الدقيق ونزيد الخميره. غادي ندوق شويه الحلاوه واش هي هذيك. ملي تكونوا تشوفوا هاد السنيده كتحل هاد الزبده، بعكس انك الا درتي السكر كلاصي كتبقى شويه هاد الزبده دايره. من الاحسن ديروا سنيده باش تحل لكم الزبده، تخدم لينا مع هاد. غادي دابا نبقى نزيد دقيق الفرص بشويه بشويه. بقى نزيد دقيق الفرص بشويه ماشي مره واحده وغنجمع. نتمنى انكم تكونوا تتفهموا. هكا وكنعجنوا كنزيدوا الدقيق. حنا كنحسوا بيدينا. المهم كتخدموا لحاسات اليد. نتوما راه كتحسوا بالعجينه ديالكم واش باقي خصها دقيق ولا. حنا مشينا للزلافه الثانيه تاع الدقيق. تقريبا الزلافه راه كتهز 4 دقيق. هنا تقريبا عندي نص كيلو نتاع الدقيق، 4 في 4 نص كيلو. نص كيلو كتهز هاد الزلافه، كتهز 4 هاد الزلافه. 2 زلايف فيهم نص كيلو. كنبقى كنجمع بحال هكا. انا الصابلي ما كيتجمعش كتجي العجينه زوينه. انا ما غاديش ندير كميه كثيره، مهم كميه غير شويه نفرحوا بها العيد ونفرحوا حتى حنايا. ولو ان الناس دابا مساكن ما فرحانينش، ما خوتهم تيموتوا وحبابهم. العجينه هي هذه. غنزيدوا شويه باش نجمعوا هاد الثوم والصافي بركه. ما دخلوش ليا هاد 2 زلايف كلهم. تقريبا دخلت ليا زلافه ونص العجينه. هاد العجينه رطبه. الاحسن ما تكونش العجينه ديال الصابلي قاصحه. الا كانت قاصحه كتجي العجينه ديالها الحلوه ديالها تضربي بها الجيران. المهم كنتعلموا حتى حنا مره نديرو خايب مره نديرو عجين. نكذبوش على الله. هاي ما دارش ليا شي تعب، ما فيهاش شي تعب بزاف. نحاولوا نجمعوا
العجينه ديالنا في القصريه ما تبقى لينا والو. ها هي العجينه زوينه، ها نتوما شوف، ها هي رياض، هي ما فيهاش شي عذاب، والعجينه ديالها ها نتوما طريه وزوينه زوينه زوينه زوينه. المهم غادي دابا هاد العجينه غنزيدو فيها الخمارات. حنا اصلا خصنا نخليو هاد العجينه ترتاح عاد نرجعو نديرو الخمارات، ولكن بحال خصنا ديك الساعه نخليو العجينه حتى ترتاح شويه ونرجعو ونعاودو نديرو الخمارات. ولكن دروكا غادي نديروهم معاكم باش ما نطفيوش لا فيديو وعاد نخليوها ترتاح. درنا 2 الخمارات بالنسبه لهاد الكميه، 2 الخمارات حمرين، وكاين اللي ما كيكثرش بزاف الصابلي الخميره كيدير فقط وحده، ولكن انا بالنسبه لهاد الكميه غادي ندير 2 خمارات ما فيهم والو، شويه اللي فيهم بزاف. غير تدخل ليا هذيك الخماره هكا، يدخلوا ليا وصافي هما دخلوا. ديما كنبقى ندير بحال هكا ما نعجنش، ما نديرش بيديا ولا كيف، غير باش تدخل ليا الخمارات وصافي. نخلي العجينه ترتاح ليا. غادي نمشي نغطيها بشي ملكه، غادي نخلي هاد الصابلي يرتاح ليا على جنب، وغادي نرجع باش نقسمو وندير فيه الشوكولات. واحد غادي ندير فيه الشوكولات، واحد غادي نخليه هكا. المهم هاد العجينه راه قسمناها النص كيف كتشوفوا هنايا، النص ها هو هنايا، والنص بعد ما ارتاحت لينا العجينه، والنص الاخر ها هو باقي في الجهه الاخرى. غادي دابا نجيو باش نكملوا ليها العجين ديالها. غادي نديروا فيها شويه ديال الشوكولاط شعريه، غير شويه، وغادي نديروا فيها شويه د المذاق ديال الفلون ديال الشوكولا. هذا المذاق ديال الفلون ديال الشوكولا غير باش تعطينا اللون. المهم غادي ندخلو فيها هادو بحال هكا، نعجنوهم معاها، راه كتجي رائع. ولا درتو مذاق ديال القهوه راه كتجي اروع ما يكون. المهم كندخلو معاها مزيان كندخلوه مزيان هكا، واخا يبان لكم جاري وانتم الا جاكم جاري راه كتزيدوا الكوك ولا تزيدوا دقيق. غادي نزيدوا شويه ديال الكوك، صافي حنا جمعناها كنخليوها على جنب. هذه ها هي كي تكون. راه دابا درنا فيها الماء الشوكولا، درنا فيها الشكلاط الشعريه، درنا فيها شويه ديال الكوك تقريبا معلقه، ودرنا فيها شويه ديال دانون ديال الفلون شوكولا. هانتوما شوفوا اللون ديالها راه زوينه. هانتوما ولا بغيتو تزيدوا القهوه زيدوها، مذاق ديال القهوه الساشيه كتزيدوا واحد شويه. هانتوما ها العجينه راه كتشرب، راه ماشي واخا تبان لكم جاريه ما تخافوش منها، راه كتجي هاد العجينه مع فيها الزبده كتجي هشيشه وكتجي غزاله. نتمنوا انكم تجربوها. المهم غادي نخليو هذه على جنب، غادي نحيدوها من هنا وغادي نحطوها في البلاطو، وغادي نجيبو شي حاجه باش ما تخلطش لينا اللون. غادي نحيدو هذيك الطريه، وغادي نجيو لهنا غنجيبو الطابع ديالنا بلا دلاك بلا والو.
ما نحتاجو باقي، ما نحتاجو لا دلاك لا والو. هذه عجينه بيضاء كنشدوها، كنجيبو شويه السكر كلاصي، كنحطو سكر كلاصي، كنكحلو شويه وكنحطو الحلوه ديالنا. نتمنى انكم تكونوا تشوفوا مزيان بحال هكا. كنجيبو الطابع ديالنا، كنبداو بالبيضه، غادي نبداو دروكا بالبيضه. ها نتوما غادي نديرو غير بشويه، غنجيبو اي طابع بغينا، اما هذا اما هذا اما اللي بغيتو نتوما، ولا هذا. غادي ندوزوه السكر كلاصي باش ما تلصقش لينا العجينه، وكنضيفو العجينه فيه، كنهزو كميه غير صغيره وكنوزعوها في الداخل ديالها. نقدروا نديرو بالشكل كله بحال هكا، وكنضربو. كتجينا هكا فيها الوريضه، هانتوما شوفوا كيف كتجي زوينه. المهم غادي نحيدو هاد العجين ونمشي نجيبو الطاوه. غادي نديرو هذاك ديما هاد الطابع ديما ديروه في السكر كلاصي باش ما يلصقش ليكم. كنجيبو العجينه، هاد الصابلي زوين، ما كيحتاجش سميتو الدلاك ولا، فقط بحال هكا وكتسوسي، وكتجي معنا الوريضه زوينه. كنعاودو نديرو سكر كلاصي، كنجيبو طاوه لان هادو الحلويات نتاع الزبده ما كيلصقوش. هانتوما بحال هكا بقاو غاديين، وكنكملو هاد الكميه اللي عندنا. وانتوما الطابع على حساب، بقاو غاديين بحال هكا. كنسرحو فوق وسط هاد الورده، وكنهزو. هانتوما هادو راه باقي ما يتنفخو، وغيتنفخو. بغينا نديرهم في السكر كلاصي. هادي ديال الشكلاط غادي نديروها في شويه الكوك، ولا فقط نخليوها هكاك، فقط نديرو فيها شي. غادي نشوفو شنو غنديرو فيها. هانتوما كتجي زوينه وكتجي كميه رائعه، كتجي كميه. المهم كنبقاو بحال هكا كيف كتشوفوا معنا هنايا. هاد الحلوه اللي عجننا معكم كلها طبعناها في نفس الطابع اللي طبعنا قدامكم، كلها طبعناها في نفس الطابع، ما بدلناش. درت لينا هاد الكميه هادي اللي عجننا بالشكلاط، نفس العجينه فرقناها، وحده درناها بالشكلاط، وكيف شفتوا فينا الشكلاط شعريه، وداك دانون ديال الشوكولا ديال الشكلاط. وفرقنا العجينه، وحده عجينه راكم شفتوها طبعناها كلها بنفس الطابع. هذه ملي غادي نطيبوها غادي نديروها في السكر كلاصي. هذه ديال الشوكولاط غادي نخليوها هكا، غادي نطيبوها فقط. وهانتوما كيف كتشوفوا الكميه اللي درت لينا، هذا فقط الشوكولاط الشعريه اللي درته فوق العجينه، هي باقي دروكا خضراء. المهم غادي نمشيو ندوها دروكا للفران. درت لينا هذه الكميه هذه. هانتوما هاد الوريضات هادو كلهم درناهم بهاد الوريضات، ما بدلناش الطابع. درنا هذه ديال الشوكولاط، هي نفس الحلوه ولكن مختلفه شويه في المذاق، كتجي هذه زوينه بحال البسكوي كتجي. هاد البيضه غنديروها باقي ملي طيب لينا ندوزوها في السكر كلاصي وصافي. ملي طيب لينا نوريها لكم في الطبق التقديم كيف جات. راكم شفتوا العجينه كي دايره سهله ورطبه وحليوه دغيا كتوجد. نتمنى انكم تجربوها.